اليوم راح نجرب اطيب تمن ومرق ودجاج مجانا بكركوك. الف عافيه. الف عافيه. بالعافيه عليكم، يلا عيني. يلا عيني، تعال. تعال عمي، تعال تعال عيني، بالعافيه. تعال تعال منه، تعال عيني، تعال حياتي، تعال، يلا ابويا تعال. الف عافيه حبيبي. يلا بالعافيه. تمن شعريه، كشمش، خلي العالم ياكل، مو بس الزنقين ياكل، احنا نحب الكل ياكل. اي واحد اي جوعان. واحد جوعان يجي ياكل، على عيني على راسي، اي واحد ياكل، بالعافيه عليه. هذا سفري ياخذون عوائل، يجون فقره، ياخذون جداري صفقاسي يجي. اي واحد هنا يجي ما رجع ان شاء الله، خصوصا المناطق بعيده. اليوم موجودين، بس الجمعه استراحه عندنا، بس الجمعه فقط استراحه. يوميا من 11 ونص لحد 12 ونص للوحده احنا نوزع اكل. امسي، لا، امسي انا بس. لازم مرقه. والجدول الاكل حسب اليوميه. حسب اليومية، الاشخاص يوم بتيته، يوم باذنجان، يوم باميه، يوم فاصوليه، الحمد لله والشكر. يوم تشريب لحم، تشريب دجاج، دولمه، برياني، خير من الله. جات خزانه bu pirinçli. جيب عمي جيب. Bu pirinçli. Bu margadı. جيب ابويا. Bu margadı. هاي تمن، هاي دجاج، هاي تمن، هاي دجاج. Bu pirinçli. مكاننا سوق القورية، مقابل فرع اللنقة، قرب جامع الصديق، مسجد الصديق. اهلا وسهلا بكل محافظات يجون هنا، احنا بالخدمه، اي واحد يجي هنا نخدمكم. وبس شنو، مثل ما قلت لكم، ايد واحد ما يصفق. اي واحد يعني يريد يتبرع، يساهم بهاي المشروع، نكون ممنون منه. بارك الله فيكم. وهذا يعني فد شيء ما يتعوض، يعني فد اجر به، يعني اجر ثواب وايد. زين، ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا، انما نطعمكم لوجه الله، لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. بارك الله بكم كلكم ان شاء الله. اي واحد هنا يساعدنا في هذا المشروع، ان شاء الله كله بميزان حسناته ان شاء الله. Vasla dua seferiye. واكو ناس خيره دي يساعدونا، يجيبونا مواد غذائيه، بس لازم يكون ويانا. طبعاً. شو اسمه اي واحد. يعني اكو واحد اي يساعد. واحد يحب يتبرع حتى لو 250 دينار. اكيد، اي واحد يريد يتبرع. عنوانه كركوك. عنواننا كركوك، سوق القوريه، مقابل فرع اللنقه، يم جامع الصديق.